طلعنا صدور فراخ من الفريزر. طب نعملها ايه؟ نعملها بانيه ولا نعملها شيش طاووق؟ ولا ده ولا ده. تعالوا نعمل مع بعض النهارده صدور الفراخ اللذيذه بكريمه الثوم. وصفه هتعجبكم جدا ان شاء الله. لو اول مره تشوفونا، انا هدى وانتوا على قناه ايد في البيت، ويلا نبدا وصفتنا للنهارده. اول حاجه هنبدا مع بعض بالمكونات. عندي هنا صدور فراخ تقريبا نص كيلو. انا قطعتها شرايح رفيعه على شكل مكعبات زي ما انتم شايفين كده. اهم شيء سمكها ما يكونش كبير عشان تستوي معانا بسرعه، وهوريكم دلوقتي هنقطعها مع بعض ازاي، بس نكمل المقادير. عندي بعد كده هنا بصله كبيره مع 4 فصوص ثوم مفرومين ناعم. وعندي فنجان صغير من اي زيت بتحبوه، زيت زيتون او زيت كانولا، بس يفضل زيت خفيف زي زيت الكانولا او زيت الذره. وعندي معلقتين كبار او مكعبين من الزبده. بالنسبه للتوابل او البهارات اللي بستعملها، طبعا اساسي ملح وفلفل اسود. بضيف عليهم معلقه كبيره من البابريكا او الفلفل الاحمر الحلو. عندي كمان هنا معلقه صغيره من بودره الثوم. وعندي معلقه كبيره من الاعشاب المجففه، زعتر او اوريجانو، اي حاجه انتوا بتحبوها. بالنسبه للمشروم، دول 3 كوبايات مشروم فريش متقطعين شرايح او سلايسز رفيعه، متوسطه يعني مش رفيعه. وعندي كوبايه ونص من كريمه الطبخ، بس عشان هكمل بقيه الكميه بكوبايه واحده من الحليب عشان تطلع الوصفه عندي اخف شويه، فضفت حليب بدل الكريمه. بعد كده نبدا مع بعض دلوقتي نوريكم هنقطع الفراخ البانيه ازاي. عشان اقطع الفراخ البانيه واقدر اتحكم فيها بالشكل المظبوط، لازم اكون منزلاها من الفريزر وحطها على رف التلاجة قبل ما اطبخها تقريبا بيوم. ليه؟ لانها بتوصل لدرجه بروده بتسهل عمليه التقطيع. الفراخ عندي لو سايحه قوي بتبقى صعب جدا ان انا اقطعها بالشكل اللي انا عاوزاه، ولو متجمده كمان بيبقى صعب التحكم فيها. دلوقتي لما وصلت المرحله اللي انتم شايفينها دي، بقطع كل صدر الاربع قطع، وباخد كل قطعه منها. شايفين السمك بتاعها بيبقى عامل ازاي كده؟ هتاخد نار جدا. فيفضل ان انا اقسم كل واحد بسكينه رفيعه، بقسمه لشرايح. كل ما كانت ارفع كل ما كانت بتستوي اسرع معايا. فهقطع كل الكميه الشكل ده، ونوريكم شكلها هيطلع عامل ازاي في الاخر بعد ما نقطع كل الصدور، ونحاول نخليهم نفس الحجم ونفس السمك عشان يستووا في نفس الوقت ان شاء الله. ودلوقتي هنخلط مع بعض بهارات التتبيله بتاعتنا. هنحط الملح والفلفل والاوريجانو وبودره الثوم والبابريكا، وهنخلط كل الحاجات دي مع بعضها. طبعا براعي ان الكميه تكون كميه مناسبه، لان يحتاج شويه للتتبيله بتاعه الفراخ وشويه كمان للصوص. ونبدا مع بعض على طول. اول حاجه هبتدي ارص عندي الفراخ كلها هنا في الطبق ده، وهبتدي اتبلها بالتتبيله اللي انا حضرتها دي من الوش والظهر، واضغط عليها واتاكد انها شربت التتبيله دي كويس جدا. ممكن بعد كده اسيبها في التلاجة حوالي نص ساعه او ساعه، وممكن اشتغل بيها على طول على حسب الظروف. خلصت وتبلت الكميه كلها. ده شكل الفراخ بعد ما اتبلت وسبناها حوالي ساعة في التلاجة. دلوقتي هنبدأ نشوحها، يعني نسويها تقريبا نص تسوية. سخنت طاسة عندي على النار هنا، وعلى ما تسخن حبيت اوريكم ان انا سبت حوالي معلقة كبيرة من التوابل اللي خلطناها عشان اضيفها لصوص الكريمة عشان يعزز النكهة اكتر. هدوب دلوقتي قطعة من الزبدة زي ما اتفقنا، معاها شويه من الزيت، ولازم اسيبهم يسخنوا كويس جدا قبل ما اضيف الفراخ. اولا عشان ما تلزقش في الطاسه او القلايه اللي بشتغل فيها، وثانيا عشان ما تنزلش ميتها وتفضل تندر وجوسي ولذيذه. بعد ما اتاكدت ان الخليط سخن، هبتدي احط صدور الفراخ عندي واسيبها لغايه لما بس تغير لونها، وبعدين اقلبها على طول. والميزه ان صدور الفراخ الرفيعه بالشكل ده فعلا ما بتاخدش وقت طويل في التسويه. هنكمل الكميه كلها بنفس الطريقه. وده شكل صدور الفراخ بعد ما شويناها كلها مع بعض. دلوقتي هنحط بقية كمية الزبدة مع الزيت في طاسة أو في حلة تانية، ونسخنهم كويس جدا، وننزل عليهم بالبصل والثوم المفرومين. بنشوحهم تشويحة بسيطة، وبعدين بنحط المشروم ونقلبه. بنتبل المشروم بشوية من الملح والفلفل، وممكن في المرحلة دي نضيف عليه بقية كمية البهارات اللي احنا سبناها عشان نديله طعم أقوى. هنقلب البهارات مع المشروم كويس جدا، وبعدين نبتدي ننزل بالسوائل اللي عندنا اللي هم الكريمة والحليب. هنقلب المشروم مع الكريمة والحليب ونسيبهم لغاية لما يغلوا قبل ما نرجع الفراخ عشان تكمل سواها مع الخليط كله.
ودلوقتي بعد ما غلي المشروم زي ما انتم شايفين هنرجع قطع الفراخ كلها. اهم حاجه في المرحله دي هي ان انا اتاكد ان الفراخ كلها متغطيه بالصوص ده عشان تستوي كلها بنفس درجه التسويه ومش تنشفش. في المرحله دي بغطيها بعد كده وبسيبها على النار لمده حوالي من 15 ل 20 دقيقه على حسب طبعا الكميه وحجم التقطيع. وبعد كده هنحطها في طبق التقديم ونوريكم شكلها عامل ازاي. خليكم معانا. وده شكل صدور الفراخ بعد ما حطيناها في طبق التقديم. ريحتها تجنن، طعمها حلو جدا جدا، والاهم من ده كله انها تغيير عن المألوف. لو عجبكم الفيديو ده متنسوش تعملوا لايك وشير، ولو مش مشتركين اضغطوا على سبسكرايب وكمان فعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. تابعونا على الانستجرام بنفس الاسم ايد في البيت، وكمان على فيسبوك. لو جاي على بالكم اي حاجه نفسكم تاكلوها راسلونا واحنا تحت امركم. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.